بيبدأ فيلمنا النهاردة لما بتقرر جيزابيل اللي بتكون حامل في شهرها السابع بيكون اسمها الحركي جيسي إنها تسيب بيتها وتروح تعيش مع صديقها مارك. وأثناء ما هما في طريقهم بيتعرضوا لحادث مروع بيتسبب في موت مارك وإجهاض جيسي. عشان كده بتتحجز جيسي في المستشفى لمدة شهرين عشان تتعافى من الحادث ومن العمليات الجراحية. وفي آخر يوم ليها في المستشفى بتبلغها رئيسة قسم التمريض إن المستشفى هتبعت لها متخصص علاج طبيعي عشان يكمل معها الكورس العلاجي في البيت، وبتسألها عن رقم تليفون أي حد من قرايبها عشان يجي ياخدها. فجيسي بتقولها إن والدتي توفت بالسرطان وأنا لسه بيبي، وبعدها والدي وداني لعمتي وهي اللي ربتني. وبعد كده بتتصل بوالدها لوران وهي قاعدة على الكرسي المتحرك بتاعها وبتبلغه باللي حصل. فبيجي وبياخدها بعربيته وبيروحوا مع بعض على البيت اللي بيكون متبهدل، وده بسبب إن لوران عايش لوحده في البيت وكمان لأنه مدمن على الخمور. وبعد كده بيقولها انك هتقعدي في الأوضة بتاعت مامتك عشان هي أوضة النوم الوحيدة اللي موجودة في الدور الأرضي. وبعد كده بيدخلها الأوضة وبيشيلها ويحطها على السرير، وبعدها بيديلها كيس كبير وبيقولها ان دي حاجات تهمك، وبيقولها لو احتجتي اي حاجة نادي عليا. فبتفتح الكيس وبتلاقي فيها لبسها وهي صغيرة، وبتلاقي كمان صورة ليها مع حبيبها القديم بريستون. ولما الدنيا بتليل وبتكون جيسي على سريرها بتفرد الستارة بتاعت السرير عشان تعرف تنام، وبعدها بشوية بتهيألها ان في حد قاعد ورا الستارة. فبتشدها ومش بتلاقي حد، لكنها بتلاقي الكرسي بتاعها اللي ما كانش موجود اصلا في الأوضة. فبتخاف وتودي وشها الجنب التاني وتنام. ولما بتصحى بيكون عندها فضول انها تكتشف البيت، وبتبدأ تدور في الحاجات بتاعت مامتها وبتلاقي اوراق الطاروت، وبتشوف عملة معدنية متعلقة على الحيط، واول ما بتيجي بتمسكها بتقع وتدخل تحت السرير. عشان كده بتمسك جيسي في السرير عشان تقدر تقعد على الارض وتجيب العملة اللي وقعت، لكنها بتلاقي صندوق كرتون قدامها فبتاخده وبتلاقي مكتوب عليه اسمها. فبتفتحه وبتلاقي جواه شرايط فيديو، فبتاخدها وبتروح بسرعة تحط شريط منهم في الفيديو. فبتلاقي مامتها بتظهر على الشاشة وبتقولها ازيك يا جيزابيل، انا بحبك اوي. بتقولها انا حامل فيكي في الشهر السابع، وبتقولها انا بلغت باباك انه يديلك الشريط ده في عيد ميلادك ال18. عشان كده بتقولها كل سنة وانت طيبة، عشان المناسبة دي انا هقرالك ورق الطاروت اللي انا شاطرة قوي في قرايته. فجيسي بتكون متحمسة وبتتبسط اكتر لما بتلاقي مامتها لابسة الاسورة اللي هي لابساها. وبعدها بتسحب اول ورقة وبتقولها دي ورقة الموت، لكن ما تخافيش لان دي معناها الانتقال مش الموت. وبتقولها كمان الورق بيقول انك مش هتسيب المدينة اللي اتولدتي فيها. فبتضحك جيسي لانها كانت عايشة في مدينة تانية. وبتقولها كمان انت من النوع اللي بيحب البيت ومش بتحب الخروج كتير. فبتضحك جيسي تاني وبتقولها دي تاني غلطة. وبعدها بتقولها ان في روح معاكي في البيت هنا، بس دي مش حاجة وحشة لان كل واحد مننا ليه ملاك حارس. وبعد ما بتبص للورق تاني بتقولها على فكرة الروح دي روح بنت. ولما بترجع للورق تاني بتتضايق فجأة وبتقولها ان البنت دي مش عايزاكي في البيت، وبينتهي الشريط بعدها. وفجأة باباها بيدخل عليها وبيقولها هو غضبان جبت منين الشريط ده، فبتقوله انها لقيته في اوضة النوم. فبيمسك الشريط ويكسره. فبتغضب جيسي وبتقوله انت ليه عملت كده. فبيروح لها وبيقولها بلاش تطفل. وبعدها بياخد الكرسي بتاعها وبيروح عند البحيرة اللي قدام البيت وبيرميه هناك. وبعد ما جيسي بتدخل تنام بتشوف مامتها في الحلم وبيكون معاها ناس تانية، وبتشوف نفسها ميتة في الحلم، وبتشوف كمان شخص اسمر شكله غريب وبيكون قاعد يعمل طقوس غريبة. عشان كده بتقوم مفزوعة. ولما بتصحى بتلاقي جنبها كرسي فبتاخده وبتروح المطبخ وبتلاقي باباها هناك. فبيتأسف لها على اللي حصل وبيقولها انه كان سكران وان اللي حصل ده مش هيحصل تاني، وبيقولها ان ده كان كرسي مامتك. فبتفرح. وبعد ما بتشوف ان باباها خرج من البيت بتروح عند الفيديو وتشغل الشريط التاني. فبتشوف مامتها على الشاشة وبتقولها انا بحبك يا جيزابيل، وبتقولها انه عدى 3 اسابيع على قراءة التاروت الاخيرة واللي انا كنت مش متأكدة منها. عشان كده انا سألت موسى صديقي اللي اتعرفت عليه في الكنيسة اللي جنب البيت لان هو اللي علمني قراءة التاروت. وبتقولها ان موسى قال ان الروحين اللي موجودين في البيت هما انتي وقرينك. وبتقولها عشان كده انا هقرالك الورق مرة تانية. وبعد ما بتسحب اول ورقة بتطلع ورقة الموت، وبتقولها برضو ما تقلقيش لانه زي ما قلتلك ان ده معناه التحول. وبعد ما بتسحب الورقة التانية ملامح وشها بتتغير وبتقولها انا شايفة موت فظيع، وبعدها بتقفل الكاميرا. وفي اليوم اللي بعده بتبعت المستشفى متخصصة العلاج الطبيعي لجيسي، فبتخلي جيسي تقعد في مية سخنة في البانيو وبتقولها استرخي ولو احتجتي اي حاجة ناديني. وبعدها جيسي بتبدأ تنعس، وبعدها بيتقفل باب التويلت لوحده، وفجأة المية اللي في البانيو بتتحول للون الاسود، وبتظهر بنت وبتصرخ جامد في وشها، وبعدها بتسحبها تحت المية. لكن جيسي بتقدر تخرج من البانيو وتزحف على الارض عشان تروح للباب وتفتحه، لكن البنت بتمسكها وتضربها وترشها بالدم اللي بيخرج من بقها.
لكن باباها بيدخل في الوقت المناسب وبيلاقيها واقعة على الأرض، وبعد ما الممرضة بتشيلها وتوديها لسريرها بيفتش لوران في الأدراج لحد ما بيلاقي شرايط الفيديو، وبيقولها إن هي دي السبب في حالة الخوف والذعر اللي بقت عندك. فجيسي بتترجى إنه يسيب الشرايط وبتقوله دي الحاجة الوحيدة اللي باقية من ريحة أمي، فبيقولها أنا لازم أحرق الشرايط دي، وبيسيبها وهي منهارة وبيخرج برا البيت وبيحط الشرايط في برميل قديم، وبعد ما بيكب عليها السولار بتمسك فيه النار والأوضة كلها بتولع وقوة خفية بتقفل عليه الباب. وأثناء الجنازة بتاعت لوران بيجي بريستون صديق جيسي القديم عشان يعزيها، فبتفرح جدا لما بتشوفه، وبعدها بتشوف نفس الشخص الأسمر اللي شافته في الحلم، وبعدها بيحصل لها حالة إغماء وبتقع على الأرض. فبريستون بيوديها بيتها وبيقعد جنبها لحد الصبح عشان يطمن عليها، فلما جيسي بتصحى بتشكره على وقفته معاها، فبيقول لها انا لازم امشي عشان اكيد مراتي قلقانه عليا، فبتقوله لو ممكن تطمن مراتك وتقعد معايا شويه عشان عايزه اتكلم مع اي حد. فبياخدها بريستون وبيروحوا يقعدوا في كافيه، وبتبدا جيسي تحكي له على اللي حصل معاها الفتره اللي فاتت، وبتحكي له على الكوابيس والاشخاص اللي بتشوفها، وبتحكي له كمان على مامتها وشرايط الفيديو اللي حصل مع باباها بسبب الشرايط دي. عشان كده بيجيب بريستون الشرايط، وبعد ما بيشوف جزء منها مع جيسي بيطفي التلفزيون وبيقول لها يا ريت ما تشوفيش الفيديوهات دي تاني لانها اكيد هي السبب في الكوابيس اللي انت بتشوفيها. وبيقول لها كمان ان معظم التوقعات بتاعتها كانت غلط، وبعد كده بيديلها رقم تليفونه وبيقول لها انا لازم امشي. وبعد ما بيمشي الفضول اللي جوه جيسي بيخليها تجيب شريط تاني وتشغله، فبتلاقي مامتها بتعيط وهي قدامها ورقة طاروت، وبعدها بتقولها انت ميتة بالفعل يا جيزابيل، وفجأة بتطير الازازة اللي جنبها وبتتخبط في التلفزيون. فجيسي بتبقى في حالة رعب وبتتصل ببريستون، لكن مراته هي اللي بترد عليها وبتقفل الخط في وشها، وبتخاف اكتر لما بتشوف بعدها نار بتولع وتطفي في الجنب التاني من البحيرة، وبعدها قوة خفية بتزقها جامد وهي على الكرسي، فبتبص في المراية اللي قدامها وبتشوف البنت اللي شافتها في الحمام، فبتبص وراها ومش بتلاقي حد، فبتروح للمراية وقبل ما تلمسها بتقع وتتكسر، فبتصرخ وبتخاف اكتر، وبتلاقي قدامها مخبأ في الحيط، ولما بتمد ايديها بتلاقي جواه شريط بس مش بيكون مكتوب عليه اي حاجة، فبترميه بعيد. وتاني يوم بيجيلها بريستون وبيتأسف لها عشان كان نايم لما كلمته، فبتقوله ولا يهمك، وبتقوله عن الإضاءة اللي بتنعكس عليهم من الجنب التاني. عشان كده بيقرروا ياخدوا المركب اللي جنبهم ويروحوا يشوفوا فيه ايه هناك، ولما بيقربوا من الشط التاني بيلاقوا مرايات وحاجات غريبة متعلقة على الشجر، فجيسي بتقوله ايه ده، فبيقول لها بريستون ده نوع من انواع سحر الفودو. ولما بيوصلوا بينزل بريستون من المركب بيلاقي ديك لسه مذبوح، وبيلاقي شاهد قبر مكتوب عليه اسمها وتاريخ ميلادها، فبيستغربوا وبيبقوا في حالة ذهول، عشان كده بيقرروا يحفروا تحت الحجر عشان يشوفوا ايه اللي تحته. فبعد ما بيحفر بريستون بيلاقي صندوق صغير وبيفتحه بيلاقي جوه منه هيكل عظم لطفل رضيع، فبيبلغوا الشرطة اللي بتيجي بتاخد عينة من الحمض النووي بتاع جيسي عشان يطبقوه مع الجثة ومع الحمض النووي بتاع باباها، وبعدها بيقول المأمور لجيسي هنبلغك بالنتيجة في أقرب وقت. وبعدها بتقترح جيسي على بريستون انهم يروحوا لمس نيفيس الطباخة بتاع مامتها على امل انها ممكن تعرف حاجة عن الطفل المتوفي اللي لقوه. وبعد ما بيروحوا يقابلوها بتتحول فجأة أول ما بتعرف إن اللي قدامها دي جيسي، وفجأة بتمسكها من شعرها وتقول لها موسى قال إن جيزابيل هتاخد كل اللي هيجيلها. وبعد ما بيمشوا جيسي بتتذكر مكان الكنيسة اللي مامتها قالت لها إنها اتعرفت على موسى فيها، وبالفعل بيروحوا هناك، وأول ما بيدخلوا بيلاقوا حيوان مذبوح، وبيلاقوا صورة لموسى مكتوب عليها تاريخ وفاته اللي هو نفس يوم ميلاد جيسي، وكمان مكتوب عليها دعاء للشيطان لاستدعاء روح موسى. فبيعرفوا ان دي كنيسة شيطانية وان موسى ومامتها كان ليهم علاقة بالسحر والشعوذة، عشان كده بريستون بيودي جيسي بيتها عشان تاخد حاجتها ويوديها تقعد مؤقتا عند مامته. فبعد ما بتخلص وتلم حاجتها بيشيلها بريستون ويوديها العربية، واول ما بيدخل العربية وبيبص جنبه بيلاقي البنت اللي كانت بتيجي لجيسي وبتتهجم عليه وبتحاول تموته، لكنها بتسيبه وبتختفي اول ما بتشوف جيسي جاية. وبعدها بيجي المأمور لجيسي عشان يطمنها على بريستون اللي دخل المستشفى عشان الصدمة اللي تعرض لها، وبيقول لها ان نتيجة الحمض النووي لسه ما بانتش، لكنه بيبلغها انها جثة انثى وانها اتقتلت بعد ولادتها وان تاريخ الوفاة اللي مكتوب على الشاهد صحيح. وبعد ما بيمشي المأمور بيتصل بيها عشان يقول لها ان الجثة كانت جثة طفلة بشرتها سمراء، وفجأة بيشتغل التلفزيون لوحده وبتلاقي شريط ظهر قدامها، فبتاخده وتشغله وتشوف نفسها على الشاشة هي وكيت مامتها اللي بتكون بتعيط، وبتقول لها انت ميتة يا جيزابيل انت وموسى باباكي.
وبعدها بتحاول تخنقها لكنها بتغير رأيها وبتقول لها انا محتاجالك، وبتقول لها انت هترجعي للعالم تاني وانا هسيبلك البوابة مفتوحة. وبعدها بتموت نفسها وفجأة بتلاقي كيت واقفة جنبها، وجيسي بتبدأ تتضح الصورة قدامها وبتقول لكيت ان القراءات دي كانت لبنتك الحقيقية انت وموسى، وبتقول لها ان لوران هو اللي قتل جيزابيل لما عرف انك خنتيه مع موسى، وبعدها قتل موسى وعشان كده اتبناني عشان يغطي على جرائم القتل اللي ارتكبها. وبعدها كيت بتمسك ايدها وبيجيلهم موسى اللي بيتضح لجيسي انه كان الشخص الاسمر اللي كانت بتشوفه في كوابيسها. وبعدها بياخدوها بالكرسي بتاعها بره البيت، وبعد ما بيحطوا الدم على راسها بتاخدها كيت وتروح ناحية البحيرة. وفي الوقت ده بيوصل بريستون مع المأمور فبيجري ناحية جيسي عشان يلحقها لما بيشوفها بتجري بالكرسي بتاعها وهتقع في البحيرة، لكنه للأسف مش بيقدر يلحقها وبتقع في المية. وبعدها بتجيلها روح جيزابيل وبتاخد الأسورة بتاعت كيت من ايديها وبتلبسها وبتطلع على وش المية لكن بجسد جيسي، وده في نفس اللحظة اللي بينط فيها بريستون في المية عشان ينقذها. وبيخلص الفيلم بعد ما بريستون بيوصلها بيتها وبيكون وراه المأمور اللي بيقول لها عاملة ايه دلوقتي يا جيسي، فبتقول له انا جيزابيل.